شوفوا البنات، خرجنا ندورو هكذا في الشميشه، الجو مزيون، لقينا هنا واحد شي حاجة د البقوله في واحد البلاصة نقية ومقاطعين منا الناس، وقلنا حتى حنا ان شاء الله غنقطعوا شوية د البقول. شوفوا غزاله هذه الخبيزه، شوف خبيزه غزاله. كاين ثاني واحد شي حاجة د البقول غنرجعوا ليلهم. المهم نقطعوا هاد البقوله غير باش تشوفوا تبارك الله هاد العام كلشي غياكل البقول. يلا خليني نقطع. شوفوا تبارك الله، شوف الله شي غزال. الله الا غالي ما بغاش ياكل البقول. ها شوفوا البقوله تبارك الله اللي جنينا البنات. شوفوا باقا غزاله طرية، غير هو كاين واحد المشكل دابا انا جنيت وما صراحة ما عارفاش دابا بحال هادي، ما عارفاش واش كتكل ولا لا. انا عارفه هادي خبيزه كتكل عادي، ولكن هاد النوع هذا وهادي بلاتي نشوف، وهادي هاد النوع هذا ما عرفتش واش بقوله ولا لا. انا غير لقيتهم يعني شكيت فيهم، قلت ربما بقوله ولكن ما عرفتش. ها نتوما شوفوا في نظركم هذه بقوله كتكل وهاد النوع هذا. المهم انا غادي نصيفطها دابا لاختي باش تقول لي، حيت انا صراحة ما كنعرفش فيها بزاف، وانا نصيفطها لاختي باش تقول لي عارفه هاد النوع هذا بلاتي هذا كيتكل، هذا عارفه كنلقاه مع البقول فاش كنشريهم. هادو عاملين بحال الربيعه ديال الجعده يعني خيزو. ونيت رانا شرينا خيزو نوريكم، راكم عارفين مرتي تبارك الله كيكون فيها دابا في هاد الوقيته البطاطا. لقينا الناس تبارك الله كيبيعوا البطاطا كيحيدوها هكذاك يعني طرية، ولقينا حتى الجعده، لقينا نسا مساكن تما كيحيدوا الجعده. ها نتوما هذه طرية، هاد الوريقات ديال الجعده حتى هما غنرميهم مع البقول، ماشي كاملة ولكن المهم هادو اللي فتيين. نشوف فتيه تبارك الله ديك الشيء غزال، جعده غزاله طرية. وجبنا لقينا عاوتاني ديك صحاب الكاميونات اللي كيبيعوا اللتشين غزال. ها هو 5 كيلو ديال اللتشين، شوفوا كيفاش عامل غزال خير ربي. دابا نيت غنعمل واحد الكاس العصير د اللتشين والليمون وسكنجبير. واحد الاخت قالت لي الا نتوما كتقولوا لهذا اللتشين، الا كنتو كتقولوا لهذا، لا ماشي لهذا، قالت لي الا كنتو كتقولوا للحامض الليمون شنو كتقولوا زعما لهذا؟ حنا كنقولوا هذا اللتشين والحامض كنقولوا له الليمون. راه معروفين حنا مغرب واحد، وخا اللهجات كيختلفوا راه كيبقى مغرب واحد، راه معروفة. وها نتوما حتى البطاطا، بطاطا مرتي معروفة بالجودة ديالها. ها يلا حيدوها، شوفوا باقية بالرمله ديالها. جبنا غير 2 كيلو حيت تبارك الله باقا لي بطاطا هنا، وانا ما كنحاول زعما ما ناكلش بطاطا بزاف. راه قلت لكم عاملين الريجيم، ولكن واخا داك ما قدرناش زعما ما نشريوش. مع بطاطا باقا جديدة يلاه كيحيدوها من التراب. عندك بطاطا وعندك الجعده، هادو دمرتي. وخلاص البقوله اللي حيدناها من الارض، وهادو قالنا واقيلا كيجي من ما عرفتش واش بركان ولا يوسفيه ولا المهم شي بلاصة. المهم هذا كيكونوا تما في ديك الاتجاه، كيكونوا صحاب الكاميونات تبارك الله كيبيعوا بالجملة. كاين الناس كيديو شكاره كيديو، حنا دينا غير 5 كيلو بركة. ايوا هذا ما كان. شوفوا الخيرات الله، هادشي كيشهي. دابا نيت كما قلت لكم غنعمل واحد الكويس العصير نشربوه، حيت دخلنا هكاك عطشانين. كاين غير واحد الشميشه باردة ولكن ملي كتخلف فيها راكم عارفين. بالنسبة للجعده حتى هي كنحتاجها في العصير، وكنعمل بها ديك الشلاضه ديال الجعده مع اللتشين كتجي مزيونه. المهم انا قلت لكم شكه غير في هذا الربيعه هذه، شكه فيها. اختي قالت لي هاد الوريقات هادو ولا هاد الربيعه هذه ما عارفاش هي واش كيتعدلوا في البقول ولا لا، حيت ما عمرها عملاتها. فدابا ما عرفتش واش نعملها ولا لا. راجلي كيقول لي انا كنعرفها، وصراحة ما تيقتش، ما عرفتش نعمل. هادو الوريقات ديال الجعده شوفوا تا هما غادي نقيهم غنعملو مع البقول. هادي واقيلا غادي نحيدها وصافي، مادام شاكه فيها راه غادي نحيدها. ها هما البقول ديالي نقيتهم كاملين، بقى ما غسلتهم غير نقيتهم وحطيتهم هنايا. شوفوا ديك هذا الوريقات ديال الجعده ها هما حتى هما نقيتهم، غنعملهم ان شاء الله في البقول. اختي قالت لي نيت راه كيعملوهم. وصافي دابا ما غاديش نغسلها، دابا غنمشيو نتغداو. عملت هنايا هذيك البطاطا اللي قلت لكم ديال مارتيل، شوفوا عملتها هنايا، غادي نعمل معاها غير هذا ملي غادي تطيب غنعمل معاها شوية ديال الثومه والزيت بلديه وشوية ديال المعدنوس. كتجي على شكل شليضه. المهم انا كتعجبني البطاطا ملي كتكون جديده، كيعجبني نعمل لها الطريقة هذه، جربوها. لا المهم انا تشهيتها وصافي. الغدا عندي هو واجد، فاش خرجت اصلا كان عندي واجد، وهذه غنعملها معاها كتجي مزيونه بالبطاطا الجديدة. صافي هاد البقيلات ما غاديش نكمل معاكم حتى من بعد، نغسلهم حتى العشية ولا حتى الغدا، حيت جاني البرد دابا صراحة، بغيت ناكل ويسخن فيا الدم شوية. صافي شوفوا تبارك الله، والله الا الورقة ديالهم فنه، عرفتي كيفاش نقول لكم، معلكين يعني من الداخل ديالهم عندهم ماشي ناشفين، بحال شنو سميتها الملوخية هذيك، كيطلقوا ديك الشيء بحال ديال الملوخية. ايوا الحمد لله على بلادنا، والحمد لله على الشتا، الحمد لله على الخير يا ربي. حتى هي البطاطا ديالي تسلقات دغيا كطيب، عرفتي ما تعطلتش بزاف. غناخذ هنايا شي حاجة، هادي عندي هنايا الثومه، ها هي غير واحد جوج دريصات حيت غنعملوها هيداك خضرة، وغناخذ شوية ديال المعدنوس، واقيلا انا عملت بزاف. غادي نزيد هنا المليحه والزويته ديال الزيتون، غادي نكثر شوية، هي كتجي مع هذيك الزويته. صافي اذا كتكون واجدة، اذا بغيتو تعملوا لها شوية د الخل ولا الليمون عملوا لها، انا ما كنعملهاش. فاش كتخرج بطاطا جديدة معروف جباله اولا الناس ديال الشمال جباله، فاش كتكون بطاطا جديدة كنعملوا هاد الشلاضه هيدا كتجي بلديه. كاين اللي كيمعسها كتجي ممعوسه بحال purée، ولكن انا كتعجبني بحال هيدا، هي كتجي فيها المذاق ديال الثومه وزيت الزيتون بالزايد. دابا هادي جاتني شوية ناقصه الثومه، ولكن ما غاديش نزيدها، صافي بركة، الثومه كطيح ال tension.